يقولوا قادر الوقت ينسيك في أصعب الظروف اللي مرت عليك في حياتك، ومهما كانت شدتها راح يجي نهار وتنساها. ومن بين هذه الظروف قادرة تكون رفض ووعود كاذبة. وكما تعرفوا عقلية الناس وتفكيرهم ماشي كيف كيف، كاين اللي كل ما زاد الوقت كل ما زاد حقدهم ورغبتهم في الانتقام. الحكاية تاع اليوم راح تكون حكاية الزهرة من ولاية تيارت، حكاية جد مؤثرة سيرتو للناس اللي يمدوا الوعود ومن بعد ما ينفذوهاش. السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم غاية ومهنين وفرحانين نتوما وكاع العائلة تاعكم. كما شفتوا في بداية الفيديو، اليوم جبت لكم حكاية جد مؤثرة، حكاية تاخذوا منها العبرة وتتعلموا أنكم ما توعدوش الناس إلا كنتوا عارفين باللي ما راكمش قد هذه الوعود. وقبل ما نبداو الحكاية تاعنا تاع اليوم والجولة الشابة اللي راكم تشوفوا فيها، بغيت نرحب بالمشتركات الجدد اللي انضموا للقناة ونقول لكم مرحبا بكم، ان شاء الله تعجبكم القناة وتستفادوا منها. اما اللي راهم دايرين لي ابوني وكي نحط فيديو ما يلحقهمش، نقولهم فعلوا زر الجرس باش كي نحط فيديو في الحين يلحقكم. ودروك الشيرات نبداو الحكاية تاعنا على بركة الله. الزهرة في عمرها 28 سنة، مطلقة بدون دخول، يعني قبل ما تروح البيت تاعها الزوجي طلقها راجلها، والأسباب تاع الطلاق كان ولد عمها والانتقام تاعه. بدات تحكي لي شوية على علاقتها مع ولد عمها، كيفاش كانت كي كانوا صغار، اسكو كانوا يبغوا بعضاهم ما كانوش يبغوا بعضاهم، علاش انتقم منها وخلى راجلها يطلقها. قالت لي كي كان في عمري 10 سنين وولد عمي في عمره 25 سنة كنا نبغو بعضانا بزاف بزاف، والديه على بالهم ووالدية على بالهم. وكي لحقت ل 16 عام 17 عام ولاو يجوني الخطابة، والدية كانوا يقولوا لهم لا رانا عاطينها لولد عمها، وانا كنت نفرح ما تأمنوش عقلكم، كنت نبغيه بزاف بزاف ومتشوقة غير وين نكبر باش نتزوج بيه. وحتى هو كان يبغيني ويحترمني ودايما يهدر لي على المستقبل تاعنا وحتى شعل نجيب ولاد. المهم بقينا على هذاك الحال في حكم المخطوبين، ومن الحق 18 عام دخلت نقرا في الجامعة، وتما بدات العقلية تاعه تتبدل، ولا يقول لي حبسي قرايه ما رانيش باغيك تقراي، سيرتو من هو كاع ماهوش قاري وانا يا نقرا. وتاني الحاجة اللي خلاته ما يخلينيش نقرأ هي أنه أنا نقرأ في تسمسيلات ما نقراش في تيارت. على بها قال لي لا، لو كان غير جيتي تقري في الجامعة تاع تيارت معليش. وبدات العقلية تاعه تتبدل أكتر وأكتر، كي شغل وليت ما نعرفهش. المهم قلت له غير المستقبل تاعي اللي ما تتحكم ليش فيه، وقعدت نقرا نورمال. العام الاول قعدت ساكت ما هدرش، العام الزاوج بدا تاني زير عليا، وزاد راحوا داروا خطبه رسميه، يعني جاوا للدار وجابوا الكاطو ليسونسيال، خطبوني خطبه رسميه وداروا لي الخاتم. علاش دار كيما هكا؟ باش يتحكم فيا ومن بعد يحبسني من القرايه. جا هدر مع بويا قال له فوالا راني باين ندير العرس وكاع لازم تحبس من القرايه، وبويا ما بغاش، قال له لا، كيما كانت مسكينه تحلم كي كانت صغيره تخرج طبيبه وكاع لازم تخليها تقرا، انت اللي وعدتها، وإلا ما راكش باغي الله يسهل تفهم معاها هي وشوفها راهي باغيه. المهم جا عندي قال لي مانيش باغيك تقراي وخلينا نتزوجوا في اقرب وقت، ومنا ما نكذبش عليكم لو كان قالها لي قبل عامين ولا 3 سنين كنت راح نحبس ونقبل الزواج. بصح كي وصلت للجامعة وبديت نحقق في أحلامي قلت لا، ما لازمش نتراجع على جال الزواج، نسمح في قرايتي، الزواج من بعده ويجي. وكما كان الحال قلت له انا غير قرايتي اللي ما نسمحش فيها، وتما قال لي خيري يا انا يا قرايتك. ما نكذبش عليكم قعدت نخمم غايه، ومن بعد قلت له نختار قرايتي، ومن تما ما ولا يعيط لي ما ولا يحوس عليا. وبعد 3 شهور ولا 4 شهور من داك النهار تلاقيت انا وياه في عرس ولد عمي وخد اخر، قعدنا مجمعين قعدنا نهضروا نورمال، ومن بعد جبدنا السوجي تاعنا وقعدنا نهضروا ومانيش عارفه كيفاه حتى عاودنا رجعنا لبعضانا وتفاهمنا اننا نتزوجوا. بصح شرطت عليه قرايتي، قلت له حتى نكمل قرايتي وندير التخصص تاعي
تما عاد نتزوجوا. قال لي صحة معليش، روحي الجامعة تاعك قراي على روحك، وكيما قلت لكم انا ما نقراش في نفس الولاية، يعني ما نقراش في تيارت، نقرا في تيسمسيلت. وفي ايام العطل والمناسبات نرجع للدار ونعاود تاني نولي لقرايتي. وقعدت على هذا الحال حتى لحقت 3 سنين في الجامعة. أي تعرفت على خو صاحبتي، ما تأمنوش عقلكم شعال عاقل شعال ناس ملاح. قعدنا نهضروا في التليفون، قعدنا كي شغل متجاذبين البعض كيما يقولوا. ولد عمي كان وين ما يعيط لي ما نرفتش عليه، ما زعما صاي نسيته. قعدت نادمة اللي وعدته كي نكمل قرايتي ونتزوجوا. ومن بعدها قلت نعاود نروح للدار ونفسخ هذيك الخطوبة. يعني بعد 3 سنين من اللي وعداته عاودت فسخت الخطوبة باش تنخطب لواحد وخد اخر، خاطرش عليه تسرعت وعطاته الوعد وكاع. ليسونسيال قالت لي كي رحت للدار وكاع قعدت نلقط له في المشاكل وفسخنا الخطوبة. وزعف بزاف ما تأمنيش عقلك، بصح ما قدر يدير لي والو خاطرش انا بويا جاي معايا. المهم قالت لي جا هذاك خو صاحبتي خطبني وتفاهمنا باش نتزوجوا، وشرط عليا اني ما نقراش نحبس القرايه. قالت لي وما نكذبش عليك قبلت. قلت له صحه ما بغيتش نكمل قرايتي ولا تخصصي. وما بويا قال لي دبري راسك راكي باغياته اتزوجي بيه. وسيرتو من هذا مشي كبيره عليها كيما ولد عمها. ولد عمها كبير عليها ب15 عام، وهذا كبير عليها غير بعامين. المهم جا خطبها هذا الشير اللي يقرا معاها في الجامعة، وقاع الناس سمعوا، ولد عمها سمع، الجوارين تاني سمعوا، مالقري كانوا عارفين باللي هذا الشيرة راهي مخطوبة لولد عمها. قاعد تخلعوا قالوا كيفاه ملي كانت صغيرة وهي مخطوبة لولد عمها، ودروك شوف سبحان الله انخطبت لواحد وخد اخر. وراكم عارفين يقعدوا يحوسوا شوالا السبب، واكيد كي سقسوا بوها ولا امها يقولوا لهم مكتوب تاع ربي. قالت لي انايا ملي كان في عمري 17 عام 18 عام كنت ديجا بديت نجهز، وما كانت وين ما تشوف حاجه في السوق ولا تشريها لي، القش الجهاز الصبابيط فراش ذهب. قالت لي كل شيء لمت لي شويه شويه. وزدت كملت الصوالح اللي بقاو لي، تصديره فاليزات من المهر اللي جابه لي الزوج تاعي. والحق نهار الفاتحه وين يعقدوا بالطالب ويديروا لها الحنه ويديروا لها الخاتم. قالت لي ما تامنيش عقلك فاتت الحنه بزاف شابه، وما جاتش مرت عمي وعمي وولادهم زعما ما حضروش في هذيك الحنه. المهم انا كنت فرحانه، والديا كانوا فرحانين، واهل العريس تاني كانوا فرحانين بيا، وجابوا لي الذهب تاعي، جابوا لي كاع الصوالح اللي يجيبوهم للعروس. والحمد لله فاتت هذيك الحنه غايه، وبقى على موعد الزواج 20 يوم. وكما تعرفوا في هذه الفترة اللي قبل الزواج تكون العروسة بزاف مبريسيا، يخصوها بزاف صوالح وتولي غير تجري، يعني ما تجي تهتم بروحها، ما تجي تشري صوالح اللي خاصينها. قالت لي كنت قاع ناسية ولد عمي، وما خممتش انه يجي نهار وينتقم مني، سيرتو قبل ليلة من زواجي. وقبل سيمانة على عرسي رحنا للبلدية وعقدنا عقد القيران. كما تعرفوا يتم في البلدية. قالت لي وفي الليل درت حفلة صغيرة فيها الكاطو فيها الجو فيها لاتاي، وعرضت صحاباتي وعرضت بنات عمي. قالت لي وبنات عمي جاو. قالت لي في الحنة تاعي ما جاوش، بصح في ليلة عقد القيران جاو. قالت لي وباركوا لي وقالوا لي سامحينا وحنا صاي سامحناك والمكتوب ما كتبش بينك وبين خونا. قالت لي زدت فرحت ما تأمنيش عقلك. قالت لي وبديت نزيد نقارع العرسي ونزيد نشري الصوالح اللي باقي لي للجهاز. وقعدت لاهيه مع التحضيرات تاع عرسي وكاع. وقبل 3 ايام من العرس عيطونا وقالوا لنا بعد يومين راح يجوا يدوا الفراش. خبرت بنات عمي قلت لهم غادي يجوا يدوا الفراش، الا تجوا تعاونوني ونديروا الحاشيه ونزوقوا الفراش وكاع. قالت لي الاولى قالوا لي لا سمحينا ما نقدروش، ومن بعد غدوه من ذاك الصباح جاو. قالت لي انا بروحي تخلعت كيف حتى جاو، الاولى قالوا لي لا ومن بعد جاو. لا علينا. قالت لي سقموا معايا الفراش وداروا الحاشيه، سقموا معايا الصبابيط القش. قالت لي كل شيء عمروه في السلل. قالت لي ولا جهازي ما تامنيش عقلك كي شباب، ودرته في الصاله اللي عند الباب، يعني كي يجوا بيخرجوه يلقوه في الصاله.
والحق النهار اللي غادي يدو فيه الفراش قبل ساعتين قعدنا نوجدو لاتاي والجو كاع. حنا عندنا كيما هكا قبل ما يخرجوا الفراش تاع العروسه يحطوا حاجه حلوه ويضيفوا هذوك اللي غادي يدو الفراش وكاع. قالت لي قعدنا نوجدو حتى سمعت الناس يقولوا جري جري طفي جيب الماء، راكم تعرفوا كي تنحرق حاجه وكاع يقعدوا الناس مخلوعين. ايوا وحنا قعدنا نشموا الريحه. كي خرجنا لقيت الصاله تاعنا تنحرق، وكي قعدوا يطفوا كاع تخيلوا شيرات هذاك الجهاز ما بقى منه والو. وكي قعدوا يبحثوا ويتحراو عرفوا باللي كانوا كابين عليه ليسونس، على بها ما قدروش يطفوا النار وكل شيء انحرق، حاجه ما بقاتش. وانقلبت هذيك الفرحه الى حزن وقعدت نبكي وما تبكي معايا كي شغل غطهم. وقعدت نخمم عرفت باللي ولد عمي هو اللي دار هذاك الشيء، وما كفاهش يحرق لي جهازي وصاي بغى يحرق لي السمعه تاعي ويحرق لي المستقبل تاعي. شادار راح للزوج تاعي وقال له هضره عليا كاع ما كاش منها باللي انا مشي مليحه وندير صوالح مشي ملاح، وجاب له صور كاع ما نش عارفه مين جابهم له. وزاد حكى له على العلاقه اللي كانت بيناتنا وقال له باللي انا اللي خليتها خاطر شفتها كي طلعت الجامعه ما ولاتش انسانه مليحه وما ولاتش تصلح عليها، كملت معاها مالغري كنا مخطوبين في 11 عام. المهم قدر يقنع الزوج تاعي باللي انا كنت نحشي له ومشي صالحه وكنت ندير صوالح مشي ملاح. وبعد ساعتين ولا 3 سوايع عيط لي راجلي قال لي شوالا هذا كيفاه نحرق جهازك ومنا. قلت له مانيش عارفه كاع كيفاه صرات ليسونسيال، هضروا على بعض التفاصيل ومن بعدها واجهني بديك الهضره وقعد يزيد هضره وخد اخرى خدعتيني وقعد يعاير فيا وكاع. قالت لي انا تاني زدت معاه في الهضره خاطرش علاه كنت مضروره جهازي نحرق وولد عمي دار لي كاع كيما هاك. قالت لي قعدت نزيد معاه في الهضره. قال لي راكي مطلقه ونتلاقاو في المحكمه ونكملوا كاع اللي بيناتنا، انا ما خصنيش مرا كيما نتيا. قالت لي وقعدت غير نبكي سيمانه وانا نبكي ونشوف في داك الجهاز المحروق. قالت لي ما شكيت به ما والو. وبعد شهرين من هذيك الحادثه اتطلقت انا وراجلي ودروك راني مطلقه بدون دخول، والسبب هو ولد عمي، والسبب الاول والوحيد هو اني وعدته وقلت له راح نكمل قرايتي ونتزوج بيك. والحاجه اللي خلاته حقد عليا وانتقم مني هي كي كنا مخطوبين كنت نقول له غير قرايتي اللي ما نسمحش فيها، نخير قرايتي على الزواج. وكي خطبني خو صاحبتي قلت له معليش راك شارط عليا ما نقراش وما نخدمش، ما نقرا ما نخدم راني قابله. هنايا زاد حقد عليا اكثر واكثر، وانا تما عرفت باللي ما كنتش ندابز مع ولد عمي على جال القرايه، كنت ندابز معاه على جال العقليه والتفكير تاعه. ومن هذا المنبر نقول له حسبي الله ونعم الوكيل اللي دمرت لي حياتي وكرهتني في الزواج. وانتوما ردوا بالكم توعدوا اي انسان ولا اي انسانه وما تكونوش متأكدين باللي غادي توفوا بهذاك الوعد. المهم الشيرات هذه هي الحكاية تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفاديتوا منها واخذيتوا منها العبرة. ونتمنى منكم الشيرات بارطاجوا هذا الفيديو في لي جروب سيرتو اللي عندهم فيسبوك. نقول لكم ما تبخلوش عليا الشيرات بالبارطاج باش القناة هذه تكبر ويوصلوا الفيديوهات تاعها للناس اللي محتاجينهم باش ياخذوا منهم العبرة. واي وحده باغيه تحكي حكايتها باغيه تحكي حكايه وحده باش تستفادوا منها باش نتعلموا من التجارب تاع الناس، راني خليت لكم الانستغرام تاعي في المنتدى، دخلوا ديروا لي متابعه ونستقبلكم ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، الى اللقاء.